ارسنال تعذبت مع PSG في تيرانا، والبارسا كيواجه واحدة من اصعب الفراقي. وفي هذا الفيديو غنشوفوا شنو طرا في ال demi-finale ديال ال Champions League. فريق يدخل ال carré، كيعطي passe لديمبيلي، وديمبيلي ما ضيعهاش. على عثمان، يمضي باريس سان جيرمان. حكيمي passe فيتينيا لكفاراتسخيليا، كيتيري ولكن في poteau كاين دافيد رايا. دوي كان قريب يماركي، فرصة صعيبة كانت غتجيب البيت الثاني. ساكا centrage وصلت لمارتينيلي اللي ما قدرش يخشيها. ضاع التعادل يا مارتينيلي. ديكلان رايس passe اسطوري لتروسار، دخل ال carré تيرا ولكن ال poteau فيه دوناروما. باري كيلعبوا كرة زوينة. الله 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 على الكرة، على محمد. باركولا في ال carré كيتيري ال deuxième poteau، كانت قريب. ضعت يا باركولا. الكرة وصلت عند كونتشالو، بالذكاء ديالو بغى يحطها في السقف ديال الشبكة ولكن ال poteau ما خلاهاش تدخل. كيسالي هذا الماتش بالربح ديال باري، وال retour كيتسنى الارسنال في Parc des Princes. المونجويك كيجمع الهجوم ديال البارسا مع الدفاع الايطالي اللي ماشي ساهل. دومفرايس passe في ال carré وتورام ما رحمش البارسا. 1-0، ماركوس تيرام. لامين يامال passe اسطوري لطوريس ولكن زقلها. corner وطوريس كيتيري ولكن ضاعت. كيف ابت يا توريس؟ corner ديال الانتر، الكرة وصلت لتورام اللي عاوتاني ما ضيعهاش. يا جوليت، يا جوليت، من جبتوه هذا فراي. 2-0، الماتش صعيب على البارسا. لامين يامال كيقصد وكيدوز، دخل ال carré، brossage خرافي خلى الكرة تخشى. مين خليت مين يا لامين يا يامال؟ لامين يامال كيزلق الدفاع ديال الانتر وكيتيري، ال poteau ما خلاش الكرة تدخل. ديونغ لداني اولمو، اولمو ما تعاملش معاه مزيان وضاعت. passe زوين من لامين يامال ولكن سومير حيدها. passe غلط من الانتر، رافينيا شدها لعبها لفيران توريس. وصلت لامين يامال اللي كيعطي passe زوين لاولمو، كيتيري وسومير كان في niveau واعر. centrage بالمسطره من بيدري، رافينيا passe بالراس وتوريس ما ضيعها. لابسه ريمونتادا يعود. البارسا رجعات 2-2. الانتر في ال contre-attaque كيخلعو كيماركيو، كان قريب يماركي الثالث. corner ودومفرايس بالراس. اقوى منك يا جوليت، اقوى منك يا ريتشكارد. من بعد دقيقة corner تلعب بطريقة زوينة، وصلت لرافينيا اللي كيتيري من بلاصتو. الله على هكذا مباراة، الله على هكذا comeback. poteau ما خلاش كرة ديال لامين يامال تدخل. سومر كيحيد صاروخ ديال رافينيا وكيسالي l'aller بتعادل 3-3، والبارسا تابعهم السان سيرو اللي من اصعب التيرانات اللي ممكن تلعب فيهم. خليو لي في التعاليق التوقعات ديالكم، شكون اللي غيدوز من هاد الفراقي ب4. عجبكم الفيديو خليو like وتهلاو.